السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو تبعنا اليوم هو مهم جدا، اللي هو الشخير. من منا لا يعاني الشخير، ولكن متى يجب مراجعة الطبيب؟ يعني إذا عندك شخير، في حال مصاحبة الشخير لأحد الأعراض التالية يجب الذهاب إلى الطبيب فورا. إذا كان الشخير يصاحب شعور بالنعاس خلال ساعات النهار يجب الذهاب إلى الطبيب، أو إذا كان الشخير يصاحب الاستيقاظ المتكرر أثناء النوم ليلا، بتحس حالك زي المخنوق، أو إذا كان الشخير يصاحب صداع أثناء فترة الصباح، أو إذا كان الشخير يصاحب انقطاع النفس أو توقف التنفس أثناء النوم ليلا يتبعه أصوات الاختناق والشخير واللهاث. هذا هي معلومتنا بالنسبة لليوم، متى يجب مراجعة الطبيب في حالة الشخير. حكينا عن 5 نقاط يجب أن تاخدوها بعين الاعتبار والذهاب إلى الطبيب في حال إذا وجد أحد منها. أتمنى تكونوا استفدتم من هذا الفيديو، ويعني أتمنى عليكم عمل لايك وتعليق واشتراك في القناة مع تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.